أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصب عليهم, صاد को मोटा पढ़ेंगे. فصب عليهم ربك سوط عذاب. ربك سوط عذاب. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. لبالمرصاد. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان, मीम पर गुन्ना करेंगे. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. ربه فأكرمه ونعمه. فيقول ربي أكرمن. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه. فيقول ربي أهانن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه. فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون على طعام المسكين. एक बार मुकम्मल सबक पढ़ लेते हैं. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فيقول ربي أكرمن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين